السلام عليكم. معكم صام دي زاد. اليوم راح نشوفو كيف نكونطابيليزيو لي فاكتور سيرفيس. هضرنا ديجا بلي قلنا كاين 4 تيب تاع لي فاكتور: اشا، سيرفيس، انفستيسمون، فونت. لي فاكتور داشا شفنا ديجا كيف نكونطابيليزيوهم، مازال برك ما شفناش كيف نكونطابيليزيو لا كونسوماسيون تاع لا ماتيير بريمير. واليوم راح نشوفو كيف نكونطابيليزيو لي فاكتور تاع سيرفيس. هنا عندي كلكو فاكتور. هنا عندك ETS X4 هذا هو الفورنيسور، لوكاسيون دو فواتور. كي نقولو سيرفيس واش معناتها؟ سيرفيس خدمات، تسمى دارلك ان سيرفيس. كاين كيما لوكاسيون دو فواتور، كاين تاع لي فاكتور تاع لوتيل، كاين لي ريباراسيون لي فييكول، لي ريباراسيون لي ماشين، ولا عندك لي فاكتور تاع التليفون. هادو ما كاع تحسبو سيرفيس. وهنا فيها ايكريتير وحده، ماشي كيما لي فاكتور داشا. لي فاكتور داشا واش فيها لا كونستاتاسيون تاع لا فاكتور، و ميم طون لا كونستاتاسيون تاع الماتيير بريمير كي تدخل ستوك. هادي سيرفيس، حاجه ما تدخل ستوك، صافي نكونستاتيو غير لا فاكتور. نروحو نشوفو هاد لا فاكتور لوكاسيون دو فواتور، غير نشوفوها بلي هادي سيرفيس. نشوفو بون لا دات تاعها لو 5 جونفي 2019. نيميرو دو فاكتور هاوليك، سام دي زاد، لادريس، نيميرو جوست كوميرس، لا فاكتور راهي مليحه. هنا عندك الفييكول الاولانيه فيها 15 جور، 30 جور، بري يونيتار، مونطون اور تاكس، TVA TTC تحسبوها اسكو راهي جوست ما غلطوش فيها، مونطون شيفر، مونطون لتر، كلش كاين. نروحو نشوفو كيف نكونطابيليزيوها. نروحو سيرفيس، قلنا لو 5 جونفي دونك 1 05 01 613 لوكاسيون. هنايا ماشي كيما لي فاكتور داشا. لي فاكتور داشا يدخل يبانو في البيلون في لاكتيف، يدخل في الطروا، كي نكونسوميوها للسيس يروح يبان في التي سي ار. تسمى في التي سي ار يجوز غير واش تكونسوما. هنا نو، هنا جوز ديريكت كوم شارج، حاجه ما تستوكا. كريت طونوبيل جوز كوم شارج. 613 لوكاسيون نديرو انسيري. تقدر تكون عندنا بليزيور مارك، ماشي غير طونوبيلات لي نكرو حاجه لوك فييكول ولا تكريك شي حاجه واحده اخرى. حنا نديرو 613 لوكاسيون دو فواتور. حتى دركا عندنا لوكاسيون كانز. نيميرو دو فاكتور هذا 19. كونستاتاسيون فاكتور ETS X4 فيها 96,000 اور تاكس. TVA. هنا TVA سور اشا، معليش ما نديروش حنا لا ديفيرونس اونتر اشا ولا انفستيسمون اسونسيال. TVA اللي خلصتها نتاعها نديروها كاع هنا 14240. فورنيسور دو ستوك درنا 4010. هنا كنكري واحد اخر. هنا شوف 4010 باش تشوفوا معايا. هاوليك دو ستوك. نزيدو نديرو تاع سيرفيس وحدو، نديرو 4010، نديرو 4012 باغ اكزومبل. هنا نكتبو دو سيرفيس سومي او لوكسيليار. حنا في لي فاكتور في تاع ستوك درنا اف، هنا نديرو اس، يبدا باس سيرفيس. سي بون، راهو فيد باسكو اس كان نديرو اف هنا يخرجونا تاع الاخر تاع ستوك. هنا نديرو يخرج فيد، نديرو انسيري، نديرو اس 001 باردون اس 001 ETS X4. وحنا تعمرو لادريس ونيميرو فيسكال وهادو قاع تعمرو. ما كلا باش ما نربحو شويه وقت. هايلك 11240 110240. بون باردون، هنا في لا فاكتور فيها 18240. 18000
سي بور سا ما خرجليش لور تاكس سوسوا. لا التي تي سي سوسوا يخرج 114240. هنا واش تبدل في لاكتيف؟ تلقى ما تبدل والو، تبدل حاجه واحده برك. ستوك ما يتبدلش باسكو ماشي ماتير بريمير، ما يتوزيناش كاع الطروا. تبدل هنايا تي في زاد، هذيك 18240 اللي داخل هنا. هنا ما خلصنا والو، ولا ما دخلنا حتى درهم خاطيها. في الباسيف نلقاو بلي زاد لا ديت هنا، هذيك 114240 هاي داخله هنا. وفي تي سي ار قلنا المونطون هذا يجوز كوم شارج، هاو داخل هنا 66000 تاع هاد لا فاكتور، و 1000 دينار تاع لا كوميسيون تاع لا بنك اللي سيزيناها لا دانيير فوا. صافي حنا عندنا ان ديفيسيت تاع 97000. نروحو توجو نخلوها بون. نروحو نشوفو لا دوزيام فاكتور اللي كاينه هنا. ETS X5 تيليكومونيكاسيون. هنا درت اكزومبل، باغ اكزومبل عندك اون فاكتور تاع تليفون ارجيلي تيليكوم ولا اوريدو ولا ليسونسيال تاع التليفون وخلاص. عندك نيميرو الاولاني، دوزيام، تروازيام. عندك التوتال تاع لا فاكتور 12500، تي في 2375 و تي تي سي التوتال تاعها 14875. شوفوا كيف نكون طبيعي. هذا يجوز قلنا سيرفيس تليفون يجوز كوم شارج. نعاودو نولو الجورنال تاعنا تاع سيرفيس. لا دات تاعو قلنا ل 22 جونفي، دونك في الان لو 22 62600. هاوليك فري بوستو اي تيليكومونيكاسيون. بوستو كيما باغ اكزومبل عندك تاع دي اش ال، ولا كي تبعت ان كوري بار دي اش ال يدخل هنا. هنا دو بريفيرونس توجور حنا نسيباريو. هذا نحوه هنا نسيباريو، نديرو انسيري 62 600 نشوف واش كان ديجا هو هكذا فري دو تيليكومونيكاسيون. كي يكون عندنا فري تاع دي اش ال ولا نعاودو نكري واحد اخر. حنا دوكا بور نستو عندنا هادي نيميرو فاكتور قلنا 503. دونك نشوفو 03 03 03 19 كونستاتاسيون فاكتور اكس 5. شحال قلنا فيه 12500. TVA 2375 4012 service انسيري شحال درنا اس 002 نديرو LTS X5. هاي 14875. مكلا ندخلو للبيلون نشوفوها نهضروها برك. فلاكتيف ما يتبدل والو ابار تي في يزيد 2375. في الباسيف تزيد هذه في ليدات. وفي التي سي ار يزيد 12500 في تي سي ار كوم شارج. كانت 77000 تزيد لها 12000 دينار، هذه 2500 طيح 100 يكرك. نروحو نشوفو لا فاكتور واحدة أخرى. هنايا فورنيسور اسمو الفا ترونسبور مارشانديز. هذا تاع عندك لا ماتير بريمير تاعك كي شريتها باغ اكزومبل، عاود شفت ترونسبور داها لك تسمى جابها لك ولا ديتها هنا في الكا هذا شغل ديتها من عندك بجايه ولا قسنطينه ولا وهران ولا ديبو واحد الديبو تاعك جاي فيه وهران ولا جاي في قسنطينه ولا اليونيتي تاعك جاي في بجايه ترونسبور تاعها هاي لك.
fournisseur اسمه الفا. لا دات فاكتور le 11/9/2019. numéro de facture 008 465 000 au TTC 553 350. راح نشوفو كيف نكونطابيليزيوها. لا دات تاعها قلنا le 11/9 نديرو هنا 9 le 11/09. bon transport 624 هايلك transport de biens et transport collectif. واش معناتها كيما قلنا transport de biens تاع لا مارشانديز تاعك. transport collectif باغ اكزومبل عندك الخدامين تاعك درت لهم transport بيرسونيل يدخل هنا نسيباريو. هنا كاين زوج حنا توجور نحبو نسيباريو باش يبان لنا ميم كي تقرا لا بالونس تاعك ولا تقرا تحت كرون ليف تعرف شحال لي شارج تاعك تاع ترونسبور تاع لا مارشانديز وبلا ما كان تسيزيهم كاع هنا راك تلقاهم يا با بروبليم. صح تدخل كرون ليفر وتقعد تسيباري وكذا. دونك هنا نعاودو نسيباريو ديرو 624 001 ترونسبور bon transport de numéro de facture قلنا 008 19 non 2019 لازم تكتب exact واش مكتوب في لا فاكتور. constatation facture alpha le nom tel fournisseur قلنا 465 000 400 TVA عندك 88 350 4012 سيرفيس هاوليك فورنيسور جديد. كان شينا مع دي اكس هضرنا ديجا عليها نروح ديريكت لهنا. هنا فورنيسور جديد نكتبو اس 003 خاطر كنديرو 2 هاوليك يخرج لك يقولك اكزيستي ديجا 3 نديرو الفا. هاوليك 553 350 553 350. نشوفو رابيدمون. عندك في لاكتيف التيفيا تاعنا رجعت 1 مليون كالك تزيد هنا. بون نقولك برك واش يتبدل له. كان نقولكم هذا ما يتبدلش وهذا ما يتبدلش. التيفيا زاد في الباسيف عندك لا ديت زادت هنا لي 500 هذيك هنا لي 14000 زادت تسمى لي دات كاع هنا ماهيش خالصه لا فاكتور. وفي التي سي ار راهي داخله هنا 564500. عندنا ان ديفيسيت دوكا حتى لدوكا عندنا ان ديفيسيت تاع 564500 ها بالموا. وهذا هو اللي نلقاوه في الباسيف يكون ديفيسيت ولا بينيفيس يخرج هنا هاوليك ريزلتا نت صح. نروح نشوفو قبل لا فاكتور واش قاعد عندنا. قلنا الفا عندنا اوتيل سيرفيس تاني اوتيل اسمه اوتيل 123 لا دات لو 30 جوان نيميرو فاكتور هاوليك. وعندك لور تاكس تي في تي سي في لي فاكتور تاع لوتيل 9% ماشي 19 تي في سي 9%. ميم لا فاكتور تاع سونارغا سي 9% ماشي 19 صح. نروحو نشوفو كيف نكونطابيليزيوها. قلنا جوان قبل سيرفيس جوان لا دات تاعها 30 جوان
قلنا لا فاكتور تاع التليفون، لا فاكتور تاع التليفون نديرو 62 6 هالك في تيليكومونيكاسيون ماشي تليفون. واش شفنا لا فاكتور تاع لوتيل بالك تلفت لي شويه هالك تاع لوتيل ديبلاسمون ميسيون اي ريسبسيون 62 500 نديروها هنا في لا ريفيرونس قلنا 0 65 219 constatation facture hôtel le 123 شحال فيه 30 917 43 30 917 virgule 43 TVA عندك 2782 virgule 57 4012 toujours اس كي دير 4012 توجي يروح اس، كي دير 4010 يروح يكتب لك هنا اف ويعطيك لي فورنيسور اللي عندك باش ما نروح نديرو انسيري اف 004 بون ماشي اف كي يقول لك نورمال اس كي درت الاف يبقى ديك لينيوتي هكذا يقول لك يا بروبليم اس اوتيل لو 123 نروح نشوفو واش تبدل عندنا لاكتيف شحال ولا عندك تي في عندك 1,076,274,89 هذه هي التي في تاعك تي في سير اشا عندك لي دات ولاو عندك 3,927,563,91 الريزلت تاعك تقدر تشوفها هنا هالك عندك بالموا نيجاتيف عندك ان ديفيسيت 605,417,43 راح نشوفو التيسير نلقاو هذا هو الديفيسيت اللي عندك هالك ونشوفو هنا ما عندكش على لي برودوي هنا لي برودوي كي يكون عندك ان شيفر دافير كي دير لي فاكتور دو فونت تجي هنا شارج فاصون نشوفوهم بالعقل حتى وين يتعمر كاع هذا التيسير كاع يتعمر نشوفو كا بار كا ونشوفو كيف واش يتبدل فيه راح نشوفو باغ اكزومبل الكرون ليفر نديرو حنا اليوم يوتيليزينا 36 هاك لوكاسيون دو فواتور عندك فاكتور وحده الفا هايليك سمعنا يخرج هنا تقرا الكرون ليفر هنا يقدر يكونوا بليزيور فاكتور باغ اكزومبل تاع لوتيل بون لي ديبلاسمون هنا كنا قادرين نكري واحد اخر اسمه سو كونت واحد اخر 625,001 تما تاع لوتيل وحدو لي فري دميسيون وحدهم معليش نشوفوهم من بعد اسونسيال نروحو نشوفو 4012 تما نشوفو الكرونيف تاع اللي خدمنا بهم اليوم 4012 هنا نديرو اس يبدا منا هاك عندك اي تي اس اكس 4 فيها 114,000 فاكتور وحده او السولد اكس 5 فاكتور وحده تاني الفا فاكتور وحده وعندك اوتيل لو 123 فاكتور وحده 2370 بون شفنا اليوم كيف نكونطابيليزيو لي فاكتور تاع سيرفيس بون هي سهله تدخلوا بون 62 ولا 61 ولا ونشوفو هنا واش كاين بريم داسيرونس يجي هنا باغ اكزومبل انت خلصت
كريد بون اسيري الطوموبيل تاعك ولا اسيري ماتريال ولا يجي هنا. بريم داسيغونس فيهم ان كا فيهم حاجه باسكو حنا تعلمنا في لاكول لاباس تاع لا كونطابيليتي يقولك لا شارج جوز في عامها. نعطيكم اكزومبل بار اكزومبل عندك فاكتور تاع لاسيرونس بدات في لو 1 جوان 2019 وفيها عام، دونك لا شارج تجوز غير 6 موا من جوان حتى لديسمبر تجوز هاد العام، ومن ديسمبر و جوان حتى ل 2020 تجوز في 2020. حنا لا شارج ماشي لا شارج تاع 2020 تجوز في 2019. غادي نشوفوها ايسونس نشوفوها المره الجايه نقول كيف نشوفو كيف نكونطابيليزيو لا فاكتور تاع لا بوليس لاسيرونس. هادي كاين ميم لي باي دو لوكاسيون كي تكري نتايا باغ اكزومبل بون تاع لوكاسيون دو فييكول سي بار موا دو تاع شاك موا يبعث لك لا فاكتور تاعها، دونك يا با بروبليم. بصح كي تكري لونغار ولا تكري ابارتمون ولا فيها 3 زون بدات في مارس 2019 واش راح نكونستاتيو 8 موا هاد العام والاخرى نخلوها. كاين ان كونت اوتر كونديبيتور نشوفوه ليسونسيال نخلوها يبان في البيلون في لاكتيف، ومن بعد العام الجاي نكونستاتيو اسمها شاك اني شاك شارج تجي في لاني تاعها. ومن بعد هنا تشوفوا هنا بالعقل تشوفوا بالوحده تقدروا تشوفوها وحدكم ليسونسيال في بيبليسيتي فري ترونسبور. هادي شفناها هادي تاع 627 تاع وسمهم تاع لي كوميسيون دو بانك ولا لي زاجو تقدروا تشوفوهم. هنا شارج دو بيرسونيل حاجه واحده اخرى، هادي ماشي سيرفيس هذا سالير. بون اليوم شفنا كيف نكونطابيليزيو 4 فاكتور تاع سيرفيس. في لا بروشين فيديو نشوفو كيف جو بونس ندير اون فيديو على لا بوليس لاسيورونس و باي دو لوكاسيون باسكو فيها هذيك قلت لكم هذيك تاع لا شارج جوز هاد العام وعندك اون بارتي تخليها لي زاني تاعها. كان معكم سامدي زاد ويعطيكم الصحه.